غصبا عن كل حدا مقهور. بعرف شو أعمل بالأوقات الصعبة ومو بحاجة لحدا. مهما حاول حدا يكسرني بقوى أكتر لكفي مشوار أنا بدأت فيه. ما حد يفكر لأني بنت ما بقدر أنجح أو أسس مستقبلي لوحدي، بالعكس لأني بنت رح أقدر أكمل المشوار. وأكبر حلم هلأ عم أشتغل عليه هو إني أكون ذاتي بمهنتي يلي عم أدرس حاليا لأوصلها. ولأكون واضحة أكتر، أنا مو بحاجة لحدا لأكون قوية، بالعكس وجودي لوحده هو بذاته. قوي وبعرف حالي، قوي مصدر جمالي، من شعري أسود أو أشقر أنا بغزر شالي. قوي وبعرف أتحمل، امشي للبكرة للأفضل، خطوة خطوة أرسم دربي وأعرف دربي وين بتوصل.